السلام عليكم، معكم اليوم الاستاذ منير شوفوا، استاذ اللغة الفرنسيه. واليوم راح نطلقوا على في هذه la vidéo راح نديروا الجزء الثالث من ال compte rendu واللي راح يخص شعب langues، لغات. و la troisième partie، le compte rendu، la troisième partie هي نسميها la critique، النقد، d'accord؟ la critique، النقد. Alors في la partie هذه راح نمد رايي، je vais donner mon point de vue، mon avis، mon opinion، d'accord؟ راح لازم تخلي ال correcteur يحس بلي هذا رايك نتايا، d'accord؟ Alors كاين اربع نقاط، 4 points essentiels، importants، لازم تطرقوا لهم في la critique، d'accord؟ وشنو هما هاد les 4 points؟ اول حاجة عندكم le thème. لازم كي دير la critique تاعك، كي دير la partie، دير l'accroche، بعد دير le résumé، كي تبدا تحكي على la critique لازم تنقد le thème، تتكلم على le thème، تهضر لنا على le thème، d'accord؟ الموضوع. في الموضوع هذا بحاجة بسيطة جدا تقول باللي هاد le thème هذا il est important، تحكي على l'importance، على اهمية الموضوع اللي خيرو الكاتب. ما راحش تقول c'est pas un thème important، قول باللي c'est un thème important. ثاني حاجة هي normalement خريطة ذهنيه، normalement تجوز هكذا كي ساعة انا راني قادرها، اسمحوا لنا. ثاني حاجة نحكيو عليها هو le vocabulaire. معناتها كي نقول vocabulaire هما المفردات، الكلمات اللي استعملهم الكاتب. Alors ال vocabulaire اللي استعملو الكاتب يقدر يكون amélioratif، يقدر يكون dépréciatif، péjoratif. تقول est-ce que راهو ايجابي، est-ce que راهو سلبي. معناتها الالفاظ اللي استعملها est-ce que راهم ايجابية ولا سلبية، d'accord؟ تقدر ما ديرهمش بهاد الصيغه، ما تقولش بليك amélioratif، dépréciatif، الا تفكريك ولا دير حاجة vraiment basique، d'accord؟ ثالث حاجة اللي نتكلموا عليها ثاني، اللي لازم نتكلموا عليها و plutôt نعاودوا les vocabulaires، دائما نقول بليك simple ولا compliqué ولا difficile، d'accord؟ قول simple وزيد معاها quelques mots، بعض الكلمات شوية شوية صعب. ثالث حاجة نطرقوا ليها في la partie critique، و باش نعاود نولي، سمحوا لي، لازم المصحح لازم يشوف بلي كتبت له في la critique، لازم يشوف كلمة thème، لازم يشوف كلمة vocabulaire، لازم يشوف هاد الكلمات باش يعرف واش راك ت critiquer، d'accord؟ ثالث حاجة نطرقوا ليها في la critique هما les idées، الافكار. نحكيو على الافكار، نقولوا دائما بلي الافكار متسلسله، نحكيو على l'enchaînement ديالهم، d'accord؟ وكيما في العربية كيما تقدروا ديروا تحليل النص، ما على باليش لا يقولوا هكذا تحليل النص في العربيه، تقول الكاتب استعمل الفاظ سهلة بسيطة وافكار متسلسله. كيف كيف la même chose راح نديروها في ال compte rendu critique. Donc نحكيو على les idées ونحكيو ثاني نكملوا ب le style de l'auteur، النمط تاع l'auteur. دائما نقولوا بلي il a utilisé un style simple هكذا l'équipe. Donc انا مصحح فاش راح نتبعك دوكا؟ راح نتبعك في هاد اربع نقاط. الا قدرت ت critiquer، تنقد هاد les 4 points، معناتها راك درت une troisième partie كيما لازم الحال، un bon compte rendu critique، معناتها كملتها très bien، d'accord؟ Alors imagine نجي corriger نلقى بليك راك هضرت لي على le thème يعني 0.25، راك هضرت لي على ال vocabulaire 0.25، هضرت لي على les idées 0.25، راك هضرت لي على le style 0.25. راني ربحت نقطه، كتبت هذا ربح كلمات برك، راني ربحت نقطه برك، نقطه. Imagine تزيد تكمل وتزيد، alors تقدر ت cartonner في ال compte rendu objectif ولا critique، تقدر ت cartonner فيه كاش من هذا. المهم دوكا راح نشوفوا، قبل ما نروحو نشوفوا un exemple standard، دائما نمد لكم un exemple standard. نقدروا نهضروا ثاني على l'objectivité ولا la subjectivité تاع الكاتب. نقدر نقول est-ce que l'auteur راهو موضوعي، معناتها ما تدخلش، ولا راهو subjectif، تدخل في النص، d'accord؟ Donc هذه تقدروا تزيدوها، mais vraiment راك متمكن في اللغة الفرنسيه، la française، وتعرف بلي l'auteur راه objectif ولا subjectif، ماشي دير له objectif هو subjectif، donc راك تضيع في النقاطين لهنا. نروحو نشوفو دوكا، ديرو capture d'écran l'équipe. ولا ديروا pause وكتبوا، شوفوا نتوما واش يساعدكم. نروحوا نشوفوا دوكا l'exemple standard ونبداو نحكموا كل نقطه نديروا عليها جمله، le thème نديروا عليه جمله، ال vocabulaire جمله، كاع جمله جمله جمله. شوفوا حاجه بليك vraiment très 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 simple، d'accord؟ هيا، قلنا هنا ولا شفيتو، قلنا le thème، هيا نكريتيكي le thème. Alors درت l'accroche ديالي، درت le résumé ديالي، ندخل دوكا في la partie critique. Alors نبداو بالزاف. Alors pour finir، تقدر تقول pour conclure، virgule، je pense. Je pense، رايك نتايا، علاش قلنا la critique؟ رايك نتايا، انت راك تبونسي. Je pense que، تقدر دير un autre verbe d'opinion، تقدر دير هنا، تقدر دير pour conclure، دير je peux dire، je crois، كيما تحب دير verbe d'opinion. Et je pense اللي نعرفو كان je pense que l'auteur، الكاتب. وهنا ما تقعدش دير auteur، l'auteur، l'auteur، بدل، دير les substituts، l'auteur، l'écrivain، كتب الاسم تاع الكاتب، il، et cetera. L'auteur a choisi، l'auteur خير، a choisi. حنا واش رانا نديرو في texte historique، texte d'histoire، texte et document d'histoire. ندير a choisi un fait d'histoire، un fait d'histoire، خير un fait d'histoire dans lequel، داخل هذا le fait d'histoire، dans lequel il y aborde، تطرق، il y aborde. واش قلنا؟ واش نكريتيكيو؟ حاجه الاولى نكريتيكيوها un thème، un thème، ولا تقدر دير لهنايا un sujet. شنو هو un thème؟ واش قلنا على le thème؟ دائما نقول c'est un thème important، قول un thème important، essentiel. حوس على les synonymes، روح تكون في الدار، كون à l'aise، احكم important وقع les synonymes ديالو باش تبدل، d'accord؟ شنو هو شويه un thème important et qui a marqué les esprits، et qui a marqué les esprits. معناتها le thème هذا كنقول il a marqué les esprits، معناتها ما نساوهش، impossible ننساوه، d'accord؟ Qui a marqué les esprits des Algériens، qui a marqué les esprits du peuple، qui a marqué les esprits، على حسب le sujet ولا le thème تاع النص، على حسب le thème. Qui a marqué les esprits، هاي تكفي، d'accord؟ صح، هاي اللي كان. انا دوكا مصحح، انا نقول لك كيفاش يصحوا في الباك، انا مصحح. Alors pour finir، alors نفهم بلي خلاص راح يكمل لنا ال compte rendu ديالو. Je pense que l'auteur a choisi un fait d'histoire. Ah، très bien. Donc رانا نحكيو على، رانا في texte historique، très bien. هايلا، dans lequel il y aborde، il هنايا معناتها داخل هاد le fait historique، un thème. هنا راه يكريتيكي في le thème. كيفاش راهو يشوف le thème هاد اللي راهو يدير في ال compte rendu critique؟ يشوف فيه important، très bien، و il a marqué les esprits. هاي c'est bon، مالا خلاص. عندك هنايا قال 0.75 ولا نص نقطة، c'est bon، خلاص راك ضمنت نص نقطة ولا 0.75 هكذا l'équipe. صح، نروحو دوكا la deuxième partie. La deuxième partie، واش قلنا؟ قلنا هنا le thème، قلنا هنا ال vocabulaire. دوكا نكريتيكيو ال vocabulaire، نديرو جملة بجملة، d'accord؟ نمسح هادي، ديروا عليها capture d'écran، شوفوا نتوما واش ديروا. نروحو دوكا نكريتيكيو le vocabulaire. Alors, en ce qui concerne، فيما يخص، en ce qui concerne وشنو؟ شنو قلنا نكريتيكيو؟ قلنا نكريتيكيو le vocabulaire. En ce qui concerne le vocabulaire، en ce qui concerne le vocabulaire. واش قلنا؟ تمد في رايك. Je crois, قبل درنا je pense, je crois. ما ننساوش la ponctuation, l'équipe. Je crois, je crois. كيفاش راهو le vocabulaire معناتها المفردات هادو كيفاش راهو؟ Qu'il est simple et clair. تقدر تزيد معها accessible, تقدر تزيد معها واش حبيت, d'accord? Simple et clair virgule accessible à tout le monde. معناتها كاع الناس يفهموا هاد le vocabulaire, المفردات هادو كاع يفهموهم. Accessible à tout le monde, accessible à tout le monde, معناتها كاع الناس يقدروا يفهموا هاد le vocabulaire. ما تطيحش خشين, ما تطيحش انت fort بزاف. زيد معاها, حنا قلنا راهو simple et clair, accessible à tout le monde, زيد معاها بلي كاين واحد ولا زوج كلمات ما تقدرش تفهمهم, d'accord? ما راكش موليير, ما راكش راك تلميذ, d'accord? Bien qu'il y ait, على الرغم من انه, bien qu'il y ait quelques mots, bien qu'il y ait quelques mots difficiles ولا تقدر تقول compliqués, bien qu'il y ait quelques mots difficiles ولا compliqués. واش دير؟ تكتب هذيك الكلمه نتاع اللي قريت النص, لقيت كلمه صعيبه عليك اكتبها, قال كاينه كلمه هذه ما فهمتهاش انايا, شويه صعيبه عليا, compliquée عليا, ما نقدرلهاش. نكتب هذيك الكلمه, كلمه, زوج, ثلاثه, ما تكثرش, ثلاثه, زوج, فيها بركه. هيا هذه دوكا انا مصحح, كيفاش نصحح؟ En ce qui concerne le vocabulaire, راهو يكريتيكي لي في ال vocabulaire, نعطيلو 0.25. Je crois, ouais, bien, je crois est simple. Qu'il est, je crois qu'il est simple et clair, accessible à tout le monde, virgule. خلاص راني قلت له بلي راهو simple, clair, accessible, bien qu'il y ait quelques mots difficiles. انا بينت لك المصحح بلي فهمت كاع الكلمات وكاين بعض الكلمات, معظم الكلمات وفهمت بلي كاين quelques mots, بعض الكلمات ما فهمتهمش. خلاص انا يهمني تكريتيكي لي ال vocabulaire, d'accord? يهمني. وهنا تقدر تزيد l'auteur a utilisé un vocabulaire mélioratif, péjoratif. تقدر تزيد, تقدر تقول l'auteur, en ce qui concerne le vocabulaire, l'auteur a utilisé un vocabulaire mélioratif. تعطي له quelques exemples, تقول له mélioratif par exemple, mélioratif معناتها ايجابيه, vocabulaire ايجابي. تقول له par exemple la beauté, le courage, هادو كلمات ايجابيه. ولا تقول له dépréciatif معناتها le malheur, الحزن. سهله سهله الحكايه. راني كملت دوكا la critique تاع le vocabulaire. واش قعد لي؟ Les idées و le style. دوك نزيد لهم جمله جمله. او ساهل compte rendu critique يا l'équipe. اللي يقول لك لا ندير compte rendu, ما نديرش ال compte rendu, ندير la production simple, انا نقول راك غلط 100%, خاطر ال compte rendu critique هو اللي تجي فيه النقاط, تقدر تجي فيه العلامه الكامله. هكذا l'équipe. نروحو دوكا نكريتيكيو les idées. Donc نسيو نختصروا ان شاء الله كل compte rendu, que ce soit objectif ولا critique, تاع le projet. معناتها هذا ال compte rendu اللي رانا نديرو فيه تاع le projet 1 تاع texte historique, تاع texte et document d'histoire, d'accord? في كي ندخلو projet 2, texte argumentatif, نديرو compte rendu تاعو spécifique تاعو هو, d'accord? نروحو دوكا les idées. هايا بسم الله. Quant aux idées, quant aux وشنو واش رانا راح نكريتيكي دوكا؟ Les idées. خلاص انا مصحح نتبعك على هذا الشيء, راك راح تكريتيكي les idées, راح تنقد les idées. Quant aux idées du texte, شوف غير منطقي ديرو comme sujet تاع bac و les idées ما يكونوش متسلسلين والافكار ما يكونوش متسلسلين, ماشي منطقي. هو راح يدير لك sujet تاع باك, لازم يكون sujet واضح, d'accord? ما يديرلكش sujet compliqué. Donc غير معقول انه les idées ما يكونوش متسلسلين, ما يكونوش bien enchaînées. او تقول له هذه اللي حفظها هذه. Quant aux idées du texte, Quant aux idées du texte, je les trouve bien enchaînées. Je les trouve bien enchaînées. C'est bon, كملنا les idées. ما عندك ما تزيد تقلع عليه، خلاص c'est bon، نكملو هكذا فيها بركه. واش عندنا؟ Le style. Par rapport au style ولا جاي d'un point de vue stylistique, d'un point de vue du style, etc. ندير واش حبينا ندير par rapport، نبدلو شويه par rapport لواش؟ Au style. Par rapport au style, درنا l'auteur، درنا il، درنا l'écrivain، درنا، نبدلو نوعو شويه. منير شبوة، مع هذا الكاتب منير شبوة، منير شبوة a préféré، حبذ، a préféré. واش il a préféré؟ Il a préféré la simplicité. Le style تاع l'auteur est simple. A préféré la simplicité. Il a préféré la simplicité. علاش؟ Pour toucher l'ensemble des lecteurs. L'ensemble des lecteurs. احفظ احفظ هذا compte rendu، حفظوه. Alors, par rapport au style، بالنسبة إلى النمط، منير شبوة الكاتب a préféré، حبذ، la simplicité pour toucher، باش يتوشي، باش يمس، ماشي باش يتوشي au sens, pas au sens propre, au sens figuré، ماشي باش يتوشي هكذا بيدو، لا non, pour toucher، باش يلحق ال message تاعو à l'ensemble des lecteurs، كاع القراء يفهموا. هذا هو le compte rendu critique، هذا ما كان، c'est tout. Donc impossible ما راح تجيب علامه كامله لو كان تتبع la méthode اللي مديتها لك واللي راهي بالك تلقى تشبه شويه لهذه sur internet، بالك كاين اساتذه اخرين ثاني يخدموا بهاد la méthode. L'essentiel باش ما تغيبلكش، سي يحفظ les mots clés تاع ال compte rendu هذا. احفظ احفظ le compte rendu critique، هذه la partie احفظها، سي بدل الكلمات، خليه يكون style ديالك. L'essentiel نقول لكم السلام عليكم، وان شاء الله انتظرونا باذن الله، بالك غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله نجيكم بجديد، نعاودوا لكم les substituts grammaticaux، نكملوا les substituts grammaticaux: en, qui, que, où, dont, etc., lequel, lesquels, etc. نكملوا هادو باش نروحوا من بعد سي نعطوا وقت منا le 15 مي ولا قبل بشويه، نكملوا le texte historique كيما لازم الحال، d'accord؟ نراجعوا très bien خاطر chance كبيره راح يطيح لكم. انا نقول لكم بلي راح يطيح لكم انايا، on sait jamais تكون عتابه ولا يقول لك الباك في جوان ولا الله اعلم هكذا. Donc ركزوا مليح على ال texte historique. كي نكملوا ان شاء الله من 10 ولا من 15 مي ان شاء الله، وإلى حيانا ربي بالك من قبل شويه نبداو texte argumentatif. D'accord l'équipe؟ السلام عليكم، صحة فطوركم و à très très bientôt ان شاء الله، غدوه ولا غدوه.